اهلا وسهلا صحباتي الزوينات الميمات الغاليات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه بخير وعلى خير؟ اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وصحيحتكم لاباس، ما ناقصكم حتى شي خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وطاقة ايجابية جديدة. نبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو اللي هو مختلف البنات. غنشارك معكم منتوجاتي المفضلة للعنايه بالجسم. اول مرة غادي نشارك معكم بحال هاد الفيديوهات هادو، وغادي نشارك معكم ال cadeau اللي جاب لي الزوج ديالي ملي جا في العيد ان شاء الله. اول حاجة مشيت هنايا لل parapharmacie، صافي خديت هذاك الكولاجين وخديت الغسول ديال الوجه، وخديت هنايا écran البنات، الكولاجين و écran Glymi. الكولاجين ما شربتوش، انا غنشرح لكم هنايا في وسط الفيديو. و l'écran البنات لقيتها ميدمه بزاف كتزرقني، غادي نستعملها على اليديه صافي. والغسول كنغسل به. هنايا البنات اول حاجة هذا السيروم هذا زويون البنات، كنديرو غير مرة تقريبا، كنديرو غير جوج مرات ثلاثة، هو خصك ديريه يوميا جوج مرات ثلاثة في الاسبوع. هاد النوع هذا البنات كانت اختي خدات la gamme العام اللي فات تقريبا ولا قل، خدات la gamme كاملة ب 1400 درهم، وانا هاد القرعة من الحجم الكبير جابها لي ب 600 درهم. المهم la gamme كاملة عرفتي رجعت لها وجهها بحال شي شمعة، وانا راه نسيت حتى قالت لي ديك البنت اللي جات عندي عروسه ديك المرة، قالت لي قول لي يجيبوا لك راه زويون. ملي قلت لي قال لي دورا اللي خديت الفلانه جبتو لي هذيك المرة. المهم صافي غادي نستهلك هذيك عجبني راه غادي نكمل عليه، ما عجبنيش صافي غادي نحبسو. هنايا البنات خديت، ماشي خديت هذه كنستعملها SDN زوينة البنات، ها هي ما كتبغيش هاد الوقيته، صافي كتلحق هاد الوقيته ما كنبقاش نستعملها. داكشي علاش مشيت خديت هذيك ال écran Glymi، ولكن لقيتها ميدمه بزاف البنات كتزرق ليا وجهي. صافي تنديرو نمشي نهبط ثاني لل para ونشري شي حاجة وغادي نشاركها معكم. هي زوينة البنات هاد SDN، ولكن غير ديال البرد خاصك تستعمليها شهر 12 1 2 3 حتى 4 كاع، صافي 5 ولا 6 خاصك تبداي تحبسيها. الجو سخون شوية، ما تتبغيش هي الجو يكون سخون، كتولي تعطيك النتيجة العكس ديالها. صافي هادشي اللي كاين، باقي غنكمل معكم المنتوجات. هادشي اللي كاين على هاد ال écran هادي. هذا البنات كريم مرطب، كانت قالتو ليا مرات خويا ودرتو، ولكن راه كريم زوين، ولكن من بعد المنتوج ديالو كانت الكريمة ديالو من الداخل بيضة، دابا ولا فيها واحد اللون شتي بحال الصفير. صافي غنكمل غير هذيك العبوه اللي عندي وغادي نحبسها. وهنايا الغسول ديال CeraVe، منتوجات CeraVe راه كنديرها بزاف البنات في المرطب، دابا نشاركها معكم حتى هي. وفي الغسول ديال باش كتغسلي وجهك زويونه البنات. هنا كندير فايزه، هاد المنتوجات هذه كاملة البنات ما كنديرهاش في دقه واحدة، كاين اللي كدار بالليل، كاين اللي كدار بالنهار، كاين اللي كديرها يوم ايه ويوم لا. والمهم وغاديه هكايا. الغسول راه كتغسلي ضروري وجهك. هاد الشامبوان البنات زوين للقشره، كتستعملو حتى هو بعض المرات من شهرين لشهرين، كتستعملو 3 الغسلات متابعين. صافي كنغسل ب Pantene عادي. هذا السينيال باش كنغسل سنيناتي، واخا انا السينيال كامل تينشف ليا فمي. هنايا الماء ديال الوضو، صافي. وهذا ال bain douche البنات، bain douche عندي فيه بزاف ديال الماركات. هذا حاطاه هنايا في الدوش بحيث كيجيبو هو من ليه، ما كنشريهش، كيجيب Dove، كيجيب كل مرة واش كيجيب. المهم هادو هما المنتوجات. هنايا تساليت ولقيت حدايا باقا القرعة ديال زيت اللوز الحلو البنات. زيت اللوز الحلو حتى هو ملي كندوش هذاك كنديرو من بعد الدوش، حتى هو كيرطب الوجه وكينقيها البنات، كيبيضو زوين زيت اللوز الحلو. ها هويا كناخذ هذه وكناخذ ديك القرعة اللي كتكون بحال مستطيله، حتى هي زويونه بحال كناخذو من ال para البنات. راه كنعرف هذوك اللي كيطحنوا داكشي ديال برا، ولكن من الاحسن كنبغي ناخذ داكشي من ال para. صافي هنا انا جيت لبيت النعاس وغنتفكر Sudocrem. شوفوا البنات هذا الكبير ديال السعودية. هذاك الصغير ديال برا. صافي الماء ديال الضفار، صباغ الضفران وستيكا، هادي كريمة تابعه نيفيا حتى هي زوينة لليدين. فيت كنحيد بها من رجليا، و فازلين وكريم جليسوليد. صافي هادشي اللي كنستعمل. وغادي نجاوب واحد البنت كانت سولاتني على الكزيمه ديال يديا، انا غادي نجاوبك اختي في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. صافي غادي نمشي نشارك معكم البنات الريحة اللي جاب لي الزوج ديالي. ما كانش البنات جاني راه عاد فجاة دارت لي في راسو ويقول غنمشي ندوز معاهم العيد. هادشي اللي كاين، حتى داكشي ديال الاكل وداك التخربيق ما لقيتش الوقت البنات وما شاركت معاكم حتى شي حاجة. صافي حطينا داكشي في الثلاجة ومع تستهلك صافي ما صورتوش. هاد الريحات وهاد الشيء اللي جاب خليته حتى ساليت وجلست وارتاحيت عاد جبدتهم صورتهم. صافي جاب لي هاد الريحة وصال ذهب، خداعي من الطيارة البنات ب 30 او 32 اورو، يعني 6400 ريال. انا غنشارك معكم هنايا باش نخلص. صافي وجاب لي واحد الرويحه غادي يحطها غير الحسانه وما كاين باش غادي يحسن وجهه غيحطها في الحمام. هادشي اللي جاب البنات. وهنا غنجاوب واحد البنت اللي كانت كتبات لي تعليق، قالت لي اختي حطي لينا الكريمة اللي قلتي لينا باش داويتي يديك من الكزيمه. انا باقا كنداوي في يديا وتيبان ليا الحمد لله شوية تحسنوا، ما بقاوش ديك السميرار فيهم بزاف ومشوطين. ولكن انا ما غادي نشارك معكم حتى نحس بواحد النتيجة اللي هي زوينة، حيت انا ماشي غادي ندير اشهار، غنشارك معكم واحد البوماده اللي درتها ووافقات ليا اليديه، غنشاركها معكم هي، وغنشارك معكم البوماده اللي درت لشعري. حيت قلت لكم البنات واحد المرة في واحد الفيديوهات جاتني التونيه، ماشي ما عرفتش انا منين جاتني. المهم غمضت عيني كي حليتهم لقيت راسي كلي مطاشيه من القدام، ما تنقدرش كاع نعري. عرفتي كنهبط شعري، انا من داك النوع اللي ما تيجينيش الزيف هابط. صافي وخديت واحد الكريمة حيت مشينا واحد 3 ايام في واحد لوطيل، يمكن داك لوطيل حيت ما ديناش المخاد وما ديناش les زور واش ما عرفتش. المهم هي الثعلبه كتقدر تجي من العصاب، تقدر تجي من شي حد الا توسد شي حاجة كتعادي. حتى هي درت واحد البوماده البنات، الا ناض ليا الشعر حتى هي غنشاركها معكم ان شاء الله. صافي هذه الريحة وهذه الماكينة ديال الحسانه غادي يحطها في الدوش حسن بها لحيته، والرويحه ديالو حتى هو راه غيديرها مورا الحسانه. هادشي اللي كاين. انت اختي انا راه جاوبتك باش ما تقوليش ليا، حيت انا ما كندير لا اشهار لا والو. انا والله البنات دابا انا كندير في المونتاج وكنسرح في يديا وتيبانوا ليا تنقاو وعجبوني الحمد لله. وغادي نشارك معكم ان شاء الله داك البوماده اللي درت. وصافي وكنبقى نرطبهم بزيت اللوز، كنرطبهم بهاد الكريمات المرطبات اللي شاركت معاكم. المهم ما جالساش عليهم وصافي عصبوني. صافي هادو هما الرويحات. الريحة هادي واعرة البنات، الريحة ديالها فنه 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 فنه. وهادشي اللي كاين هنايا. قلت لكم البنات ما شربتش الكولاجين، لحقاش انا غادي نشارك معكم شنو كندير. تاخديت واحد ال antibiotique وضرني في المعدة وما بقيتش شربته، داكشي علاش قلت لكم راه باقي محطوط. وكانت دوزت عند واحد الطبيبة هنا وخرجت لي فيتامين بي، وهذا ديال المغرب كيضرني ما عرفتش علاش كنشربو كيضرني. والبنات شربوه وداكشي ما تيضرهمش، كل واحد والجسد ديالو كل واحد. صافي تجاب ليا هو هذا، يعني غادا نكمل فيتامين بي وعاد غادي نرجع نشوف الكولاجين واش غنشربو ولا لا. ديال الثمن البنات 3 اورو، 32 اورو، 10 اورو، 10 اورو، 10 اورو، هي 6400 ريال. صافي هادشي اللي كاين. وغادي نوض البنات نكمل الروينه ديالي نشارك معكم الطاقة الايجابية ديالي في الصيف. شوفوا البنات انا في البرد ما كنخملش بزاف، ماشي كنجلس كنعس، ولكن ما كنخملش داك التخمال العميق، حيت تيكون البرد اللي صبنتيها واخا كتنشف ما كتشمش، كتبقى مع السكن اقتصادي مزموت، كتولي فيها الريحة. كنحاول التخمال كامل ديال الصابون العميق كنديرو في الصيف البنات. هنا هادو المخاد ديال الصالون كنت انا كانوا معمرين وكانوا خشيين في ديال الصالون، ما بقيت كل مرة كنحل المخاد وكنعاودهم. ركبت واحد المرة السناسل بقاو عندي غير صغيورين ملي فتقتهم ورديتهم، يعني ما غيتخشاوش ليا هادو، طويتهم. دابا غادي نشارك معكم اش غادي ندير بيهم. انا جبدتهم صبنتهم، حليت هنا المخاد كاملين ديال بيت النعاس البنات، خليت غير اللاواط صافي. واحد اللبسه ديالتي في الابيض وهاد المينطه هادي غادي نجمعهم البنات. حاولت كنجمع الحوايج البيضين باش كندير جافيل في الماكينة، دوره وحده غادي يخرجوا بيضين تيشقشقوا ان شاء الله. صافي غندير شوية السائل وغنكب الكمية اللي غادي نحتاج ديال جافيل، غندور عليهم الماكينة باش غادي نمشي نشرهم. وان شاء الله البنات في الفيديوهات الجايين غنشارك معكم. كنحاول باش نغير ال séjour، وكنحاول ندير شي حاجة زوينة في الصالون ان شاء الله. راه في الفيديوهات القادمة اللي كملتها راه غادي انا كنشارك معكم اي حاجة كنخملها ولا كندير ليها شي حاجة كنشاركها معكم وصافي. هادشي اللي كاين. انا صافي صبانت الحوايج وتعصروا ونشرتهم هنايا. عرفتي الشميشه مطنطنه البنات، فنه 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 فنه. غادي ندخلهم وغنطوي كل حاجة في بلاصتها، والمخدات ديال بيت النعاس غادي نعمرهم باش غادي نخيطهم ونعمر ليهم الغشاوات ديالهم البنات. انا المخاد ديال بيت النعاس كاين لاواط وكاين واحد الغشا راه مقطن مربع تا هو بحال داك اللاواط اللي كيخيطوا به بينوارات، وعاد كاين غشا واحد اخر، وعاد كندير الغشا اللي كنلمط به الناموسيه. يعني في الصيف وفي الاخر ديال شهر 11 كنحاول نصبنهم، لحقاش في وقت البرد ما كنبقاش نحلهم، كنبقى نحيد عاد دوك الغشاوات جوج اللي رقاق من الفوق صافي. هادو هما المخادة البنات ديال بيت النعاس. غادي نعزل ديال الصالون بوحدهم وغنعزل ديال بيت النعاس بوحدهم. هادوك كنقول لكم راه ديال الصالون. عندي تقريبا شي 13 مخده بيضاء. هاد المخاد ديال الصالون البنات راه كان عندي طلامط، كانوا عندهم ديك الدرباله مضمه اللي كتجي في الوسط دريبلات، وكانوا عندي المخدات بالتكرير وحيدتهم ودرت المزاود. وعرفتوا البنات اللي جا عندي بات عندي شي حد كيعمر ليا، كنحط داكشي في ال séjour كتير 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 بزاف. تي المخاد كيسدوا لك ال séjour، ما كتبقايش تلقاي فين توقفي. وانا نحيد هذوك المزاود كاملين ونقصت عليا داكشي كامل وبقى هادشي خفيف، ولكن غنحاول ندير فيهم شي تغييرات ان شاء الله. غادي نشاركهم معكم داكشي علاش غادي نعاود ليهم السناسل وغنعاود نعمر صبت ليهم دوك الغشاوات ديالهم وغنشمش هذاك اللاواط مزيان صافي وغنعمرهم وعاد نقادهم ان شاء الله. غنشارك معكم، غنحاول ندير شي حاجة اللي هي زوينة ان شاء الله. يعني بحال بدلت، عجبتني الماكينة كانت عندي وكل مرة كنقطع وكنرجع كنرجع كي بغيت. هاد الشبيكه البنات لقات فنه من عند كازاهوم، فنه كتعجبني. وال chariot اللي خديت من عنده، عرفتي البنات فين ما تنكون خارجه كيبقاو يسولوني عافاك اختي منين خديتي هذاك ال chariot، عافاك اختي منين خديتي داك ال chariot، تنقول لهم من كازاهوم، ولكن راه كيسمعوا 260 درهم ولكن تيبان زوين في الزنقة بحال كتقداي من مرجان صافي. هذيك اللاواط ديال المخاد ديال بيت النعاس البنات غادي نحاول نقاد داكشي كلشي، وديك اللبسه ديالي البيضاء غادي نجمعها مع الجلابه ديال الزوج الكريم، غادي ندي من المصبانه. صبنت لي الجلابه وغادي نديها المصبانه نصلحها وكنطويها، حيت ملي كنجبدها الا جا ولا شي حاجة وكنحتاجها تيكون داك الحرير مصلوح، غير بلانشه كندوز على الثوب صافي وكتلبس. ايوا هنايا البنات ساليت وكلشي وجلست وارتاحيت وبقيت غير بوحدي، قلت ارا نجيب هنايا الطوموبيل نضربها لها بواحد الفركه. عرفتوا البنات البلاصة اللي ساكنين فيها ملي كنخرجوا من ليساس فاش كندخلوا للدار كلها غبرة. انا بعدا كنمسحها في الدار، كنمسحها لتحت، كندير lavage، تقهرت. وعاد حدانا الشجر كيبقى يطيح عليها داك الوراق ديال الشجر وداكشي ديال الفريخات. ايوا المهم، ولكن انا هنايا البنات جبتها لهاد البلاصة هادي بغيت نغسلها من التحت، كيغسلوها بداك البرد سخون، وبغيت نغسل هذيك البلاصة ديال الموطور من الغبرة وداكشي، وغسلها ليا من الداخل كاملة مزيان، ودار ليها تكشكيشه من برا. ولكن راه ما تجي فين توصلي للدار حتى كترجع من برا هي هاديك كيف كانت. الحمد لله على كل حال. هاد البلاصة كاينه عيب وحده هنايا اللي في لقينا حدا في ال rond-point ديال جورج، en face قريبه للطاكسيات. station اللي en face مع الطاكسي ديال الرحمه. صافي هنايا ساليته وغادي نطلع للدار، غادي نختم معكم الفيديو ونقول لكم الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.